نشوف الحاجات اللي إحنا محتاجينها علشان نعمل الموديل بتاع النهارده. طبعًا نوع الخيط مهم أو سمك الخيط مهم، أهم حاجة إن هو يكون مناسب لمقاس المكنة السنترو، ولو هتشتغلي على المكنة الفوشيا يبقى هنختار خيط يكون مناسب على المكنة الفوشيا. الخيط اللي أنا باستخدمه هنستخدم خيوط نور، طبعًا شايفين كل درجات الألوان دي موجودة على الجروب، لو أنتم حابين إن أنتم تطلبوها علشان تنفذوا أي موديل، أنا كده جايبة الخيوط علشان اللي عايز ياخد المكنة ياخد الخيوط معاها، تمام؟ فالخيوط already المقاس الخيط بتاعها مناسب لمكن التريكو، تمام. عندي في حدود بكرتين 200 جرام. الجزء الأولاني اللي أنا عملته أخد في حدود 75 جرام، تمام، على المقاس اللي إحنا عملناه. هنقول مثلًا فردة البنطلون الواحدة هتاخد 100 جرام لو مقاس أكبر، فإحنا تقريبًا محتاجين بكرتين وممكن يتبقى منهم حبة على حسب المقاس. فهنا كده ده الخيط بتاعنا. محتاجة أستك، باجيب الأستك المبطط ده بالمتر، تمام. أنا بافضّل الأستك ده عن المبروم علشان بيبقى طري في الشدة بتاعته ما بيبقاش مشدود جامد على بطن الأطفال، تمام. محتاجة طبعًا إبرة كروشيه عشان نقفّل الأجزاء اللي من فوق ومن تحت، ومحتاجين شوية من بواقي الخيوط علشان نلقط بيهم الغرز أو نشتغل السطر الأولي بيهم، وإبرة التشطيب بتاعتي بتاعة المكنة. ممكن لو مش عندِك إبر تشطيب عادية بيبقى جاي مع المكنة إبر التشطيب بتاعتها. بس دي كده الحاجات اللي إحنا محتاجينها. تعالوا نشوف دلوقتي بقى القطعة اللي خلصناها، وهنشتغل بعد كده على طول عملي بالبكرة التانية الفردة التانية من البنطلون، ونشوف بعد كده طريقة التفنيش ونوصّلهم إزاي مع بعض. طيب نركّز مع بعض علشان نبقى عارفين اللي إحنا هنشتغله هنرسمه بعد كده هنشتغل، خلاص؟ لو أنتِ محتارة ومش عارفة ممكن من على الPinterest أو من على جوجل تكتبي مثلًا باترون البنطلون، باترون الكُم، هتجيبي الباترون بتاع التفصيل. هنشوف دلوقتي باترون التفصيل بتاع البنطلون، والبنطلون ده ينفع حريمي ورجالي وأطفالي، هو بيبقى الشكل واحد، بس طبعًا المقاسات هي اللي بتبقى مختلفة. فإحنا هنمشي على باترونات التفصيل، لإن هي دي الباترونات الأساسية في الشغل بتاع التريكو والكروشيه وكل حاجة، تمام. هو بيبقى نفس الباترون. طيب هنبتدي مع بعض. إحنا مبدئيًا عندنا النهارده هنشتغل شغل مفتوح على المكنة. أكبر عدد إبر تقدري تشتغليه شغل مفتوح على المكنة 45، 45. إحنا بس مش هنشتغل بفردي، إحنا هنخلّيها 44 غرزة، 44 غرزة. هنشيل إيه؟ 1، هنشتغل على 44 غرزة، علشان يبقى الناحية اليمين قد الناحية الشمال، ده بالنسبة أكبر مقاس عندنا. فإحنا هنعتمد رقم 44 لو إحنا هنشتغل على كل مقاسات المكنة شغل مفتوح، تمام؟ ده كده رقم 1. نشوف بقى دلوقتي رسمة الباترون لإنها مهمة جدًا. الباترون بتاعنا بتاع البنطلون بيتكوّن من، نركّز مع بعض، ده كده هنبتدي من الجزء بتاع البطن أهو، تمام. بعد كده بندخل على الجزء بتاع الكَمَر اللي بيبقى فيه الجزء بتاع الأستك، تمام. وبننزل بنكمّل المستطيل بتاعنا الجزء من البطن ده لغاية الحجر بتاع الرجل، اللي هي إيه، حجر الرجل ده. هنا ده هنشتغله كل ده كده بنفس عدد الغرز. هنبتدي ب20 غرزة هننزل بيهم، هنبتدي ب30 غرزة هننزل بيهم، هنبتدي ب40 غرزة هننزل بيهم. الجزء ده هيبقى مستطيل عندنا، تمام. هناخد جزء من السطور اللي إحنا اشتغلناه في المستطيل ده، وهتتني وهتتعمل كَمَر، وهيبقى الأستك بتاعنا هنا. حلو؟ ماشي. كده إحنا خلّصنا الجزء ده على المكنة اشتغلناه. هنبتدي نعمل الحجر. حجر الرجل عبارة عن قوس من اليمين قصاده العكس قوس من الشمال، تمام. ده اللي بيبقى الحجر بتاع الرجل. حلو. ده عبارة عن إيه في شغل المكنة؟ عبارة عن تزايد من الناحية اليمين وتزايد من الناحية الشمال. لو زوّدنا هنا 3 غرز يبقى هنزوّد هنا 3 غرز، زوّدنا 4 يبقى هنزوّد هنا 4، زوّدنا 5 يبقى هنا هنزوّد 5. يبقى الناحية اليمين في التزايد نفس بالضبط الناحية الشمال في التزايد، علشان لمّا نيجي نطبّقهم يبقوا الاتنين متطابقين على بعض. هنعمل حاجة سهلة النهارده، يعني إحنا هنتعلم كل ده، هنعمل بقى إيه، التقفيلة اللي من تحت سهلة، فيما بعد ممكن نبتدي نعمل شغل أصعب من كده اللي هو التناقص. النهارده هنشتغل بعدد الغرز كله، مش هنعمل تناقصات. هنبتدي نعمل مستطيل من بعد التزايد، هننزل بيه كده من الناحية الشمال ومن الناحية اليمين، تمام، بطول البنطلون، بطول البنطلون كله، تمام. وهنيجي لو عملنا مثلًا هنا 50 سطر، الطول بتاع البنطلون طبعًا ده على حسب طول الرجل اللي أنتِ بتعملي لها الشغل ده. هنيجي بعد ما نخلّص ونلقط الغرز بتاعتنا على المكنة، تمام. الجزء الأخير أو آخر 12 سطر من ال50 سطر دول هنعملهم بليسيه. بليسيه اللي هو بيبقى عامل زي الأستك اللي بيمسك على الجزء بتاع المعصم أو الجزء بتاع الرجل من تحت اللي هو الشكل ده، تمام. رغم إن هنا
مثلا نفس عدد الغرز، بس تحسوا ان هنا بقى استك لامم. شايفين المنظر بقى عامل ازاي؟ فده اللي هيمسك على الرجل من تحت. حلو. يبقى ده كده الجزء بتاع البليسي. يبقى ده كده باترون البنطلون عندنا، اسهل حاجه تقدروا تعملوها. هنشوف دلوقتي عدد الغرز اللي احنا هنعملها. مبدئيا هنا هنبتدي ب 30 غرزه. خلاص. هنشتغلهم المستطيل ده لغايه الجزء ده. تمام. هنعمل كام سطر اشوف لكم دلوقتي. هنعمل 44 سطر الجزء ده. هنعمل 44 سطر. تمام. يبقى 30 غرزة على 44 سطر. هنبتدي نزود 5 غرز من اليمين و5 غرز من الشمال. التزويد هنشوفه طبعا في الفيديو. هنزود مرة في سطر رايح وسطر راجع، سطر رايح وسطر راجع. هيبقى عندنا 10 سطور هنا، لأن 5 رايح و5 راجع. 10 سطور في شغل التزايد. 10 سطور في شغل التزايد. خلاص. يبقى احنا كده وصلنا ل 54 سطر. وهنبتدي من اخر غرزه في التزايد. احنا هنا ابتدينا ب 30 وبعد كده زودنا 5 يمين و5 شمال. هتلاقوا هنا المستطيل التاني اللي هنعمله هيبقوا 40 غرزه. هنعمل مستطيل تاني هينزل بقى ايه على حسب الطول. اقول لكم انا بالظبط عملت 66 سطر الجزء ده. 66 سطر. من ضمن ال 66 12 هنا بتوع البليسيه. تمام. يعني 66 ناقص 12 هيبقى 54 ساده، وال 12 اللي تحت دول ايه اللي هم الاستك. تمام. المكنه عندنا 44 غرزه. انا هنا بعد التزايد وصلوا 40. تمام. فانتوا تقدروا هنا لو عملتوهم 32 وزودتوا 5 يمين و5 شمال هتبقى 44. عملتوهم مثلا 34 وزودتوا هنا 5 يمين و5 شمال يبقى مقاس البنطلون كبر اكبر. يبقى انتوا قفلتوا ال 44 بتوع المكنه. يعني انت عندك هنا البدايه تقدري تبتدي اكبر مقاس في البنطلونات ب 34 غرزه. تمام. اكبر مقاس بنطلون تقدري تعمليه على المكنه بدايه من 34 غرزه. هتعملي تزايد من اليمين والشمال هيبقوا 44 غرزه، وهتنزلي التزايد الجزء المستطيل التاني. وبعد كده هتبتدي تقفلي الشغل من فوق ومن تحت. وهنشوف بقى ايه طريقه التشبيك، وكده كده موجوده في فيديوهات قديمه قبل كده. تمام. ده كده الحاجه الاساسيه بتاعه البنطلون. عايزه اقول لكم ان هو 99% نفس شغل الكم. الكم برضو بتاع البلوفرات بيبقى بنفس الشكل لو انت هتعملي حردات الباط. يعني ده هو يعتبر الكم. تمام. تعالوا بينا نشوف بقى القطعه اللي انا عملتها علشان نشوف الشغل العملي بتاعنا. سريعا بقى قبل ما نبتدي الشغل العملي. ادي ده كده ابتدينا ب 30 غرزه. ده كده التطبيق العملي. ابتدينا ب 30 غرزه. عملنا لغايه الجزء ده اللي هم قلنا عليهم كام 44 سطر لغايه هنا. هو ده الجزء المستطيل الاولاني. طبعا هنا هنتني ونعمل القمر. تمام. التانيات دي هتبقى في الاخر علشان ايه نبقى نشبك الفرده دي مع الفرده التانيه اللي احنا لسه هنعملها مع بعض. تمام. بعد ما خلصت ال 44 سطر هبتدي هنا التزايدات. شايفين القوس بتاعنا اللي قلت لكم عليه اهو 5 غرز من اليمين و5 غرز من الشمال. بعد ما خلصت دول الجزء ده اللي قلنا عليه 10 سطور اهو. ده كده من اول النقطه دي والنقطه دي اهو لغايه نقطه البدايه. دول 10 سطور. 5 تزايد. كنا مره بنزود سطر واحد من هنا وبعد كده واحد من هنا، واحد من هنا، واحد من هنا، لغايه لما خلصنا وصلنا ل 40 غرزه. تمام. ونزلنا بعد ال 40 غرزه المستطيل الثاني اللي هو عملناه كام 66 سطر كله. وشلنا مش شلنا احنا ال 12 الاخرانيين بعد ما لقطنا الغرز من على المكنه ابتدينا نحولهم لبليسيه. شايفين المنظر؟ تحسوا ان هو نازل على ضيق. ممكن نعمله بالطريقه دي او ممكن فيما بعد نبقى نعمل تناقصات. تمام. بس انت كده كده في الاطفال بيلبسوا حاجات تحت اللبس بتاع الخروج او اللبس اللي احنا هنعمله، فبيحتاج ان الحاجه تبقى واسعه. فبيفضل ان احنا نعمله مقاس على الواسع علشان ايه لو حبوا ان هم يلبسوا حاجه من تحت. تمام. وبعد كده عملنا الجزء بتاع البليسيه وقفلناه. تمام. هنيجي بعد كده لما نلمه هنلمه بالشكل ده اهو كده طرف البنطلون. وطبعا قلنا نقدر نكبر المقاس اكتر من كده. يعني احنا هنا 44 هنا 40 غرزه. نقدر كمان نزود 44 لغايه 44 يعني هيزيد مقاسين كمان فهيبقى حلو. طبعا لما تزودي من هنا هيزيد من هنا. حلو. والطول برضو بدل ما تعملي مثلا 66 هتعملي مثلا 70 هتزودي 4 سطور تاني. يعني كله هيبقى بالشغل العملي هتظهر معاكي المواضيع اكتر. تمام. اهو كده دي الفردة الاولى من البنطلون. هنعمل الفردة التانية مع بعض وهنبتدي بعد كده ايه نشبكهم ونتني الجزء ده ونعمل فيه الاستك وهيبقى كده البنطلون جاهز معانا. يلا بقى بينا نبتدي الشغل العملي.
بداية الشغل العملي هنجيب طبعا الخيط المخالف دلوقتي، هنجيب الإبرة رقم 1 اللي هي البيضة، هنعد 1 2 3 تمام. ادي الإبرة البيضة 1 2 3 دول هنسيبهم تمام. وبعد كده هنسيب كمان وراهم 5 إبر، ادي 1 2 3 4 5. حلو. ده لو انا هشتغل على العدد كامل ال 34 اللي احنا قلنا عليهم، وبرضه هنشتغل عليهم نفس العدد اللي احنا هنشتغل عليه بداية من 30 غرزة. هبتدي دلوقتي من الإبرة دي، ادي كده رقم 1 دي اللي هنبتدي بيها الشغل 1. وهقول لكم على حاجة لطيفة هنعملها مع بعض. عارفين شريط اللحام اللي هو الشيكرتون بتاع الكهرباء؟ هاجي اخد منه حتة مستطيل كده تمام، وهلزقها بالشكل ده هنا على الحرف اللي انا المفروض هقف بيه في الشغل. شايفين ازاي اهو، علشان ما اتلخبطش يبقى ده الماركر بتاعي. وكده كده لما اخلص هقوم شايلاه. انا كده دي هبتدي رقم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30. ده كده رقم 30. هعوز برضو حتة تاني اقصها بالشكل ده تمام، وهلزقها هنا في الفاصل اللي ما بين الغرزة الأخيرة والغرزة اللي بعدها، علشان أبقى عارفة إن أنا هقف هنا. يبقى دي كده بداية الشغل، نهاية الشغل عندي هنا، وبداية الشغل فين؟ سوري، الجزء فين بقى؟ اهو ده. شايفين احنا لفينا قد ايه؟ كل ده كده. قصد اللقط بتاع ال 30 غرزة بتوعي اهم. هنزل بس الخيط بتاعي. دي كده الغرزة رقم 30. النهارده هنبتدي الشغل بتاعنا من الشمال لليمين، يعني انا مش هعمل سطرين 3 من الخيط ده الاولاني اللي انا هلقط عليه، هو سطر واحد تمام. وهبتدي الشغل بتاعي على طول بالراجع اللي هو الخيط الاساسي بتاعي اللي هو ايه، اللي لونه ازرق ده. هاخد حبة من الخيط. ليه؟ علشان هنقفل بيه بقى ايه ال30 غرزة اللي من فوق. هاخد حبة حلوين زي كده اهو هيكفوني. وهبتدي دلوقتي ارجع. اول الخيط بتاعي اهو ده السايب، هحطه بيه الشكل ده كده كأن الفتلتين دول موصولين ببعض تمام. وهبتدي ارجع بيه المكنة بالشكل ده اهو، واعلق الخيط بتاعي في المجرى كويس اهو كده تمام، كأن الخيطين اهو مربوطين ببعض، ويبقى نازل في المجرى تحت كده اللي هو الخيط الازرق الغامق ده تمام. كده هنبتدي سطر رقم 1 شغل اساسي في البنطلون بتاعنا. هيبتدي من الشمال لليمين، وهنعد واحنا شغالين، لان احنا دلوقتي شغالين شغل مفتوح حر بدون عداد، بدون عداد تمام. اظبط الغرزة بتاعتي انزلها علشان ما تفكش. انزلها يعني هنزلها تحت الفاصل علشان هي ايه معلقة فوق اهو كده. هنزلها اهو كده. ظبطت الشغل بتاعي وهبتدي اهو ارجع. ده كده السطر رقم 1. قلنا هنعمل كام سطر؟ هنعمل 44 سطر كده. 1 شايفين اهو ده اللي هنقف عنده، او دي الغرزة الاولى اهي تمام اهو كده. لازم الخيط ينزل تحت الفاصل ده. هفضل ماشية كده لغاية لما ينزل تحت الفاصل بالشكل ده. هساعده كده علشان الشريط طبعا ايه عامل حرف من فوق، ممكن نبقى نقصره شوية. وهبتدي بصوا اخدوا غرزة زيادة، نرجعه ونظبطه اهو كده، ونبتدي. ده كده السطر التاني تمام بالشكل ده. عمل غرزة مظبوطة اهو. ده كده السطر التاني تمام. هفضل شغالة لغاية لما اجي. دي الغرزة رقم 30 اهي تمام. هشتغل لغاية لما الخيط ينزل بالشكل ده هنا، وهبتدي ارجع كده تمام. هساعده انه ينزل، قلنا برضو علشان ايه، عايزة اصغر ده اقصه شوية، او ممكن احطه نعمله حتة صغيرة افضل، علامة صغيرة خالص كده. طبعا انا مش محتاجاها، بس انا بقول لكم انتوا علشان تبقوا ايه اهو كده بس كده. والناحية التانية برضو هقلل القطعة المستطيلة دي. هبتدي كده ارجع. ده كده السطر التالت تقريبا تمام. نعد واحنا شغالين. هقصها برضو حتة صغنونة كده
وهلزقها هنا اهو كده. يبقى خلينا في الحتة الصغيرة افضل من الحتة الكبيرة. ماشي. وهبتدي ارجع لغاية لما الخيط ينزل كده واقوم ايه راجعة. ده كده السطر اظن الرابع او السادس. الايه الرابع. المهم هنشتغل 44 سطر. انا طبعا ايه مشغولة علشان بقص وبعمل وبصور في نفس الوقت، فانتوا بس ايه هتعدوا مظبوط وانتوا شغالين اهو كده. طيب عايزين نشتغل مقاس اكبر، يبقى بدل ال30 اللي احنا اشتغلناهم في الاول هنزود 4 غرز تاني. يعني هنزود العلامة دي بدل ما هتبقى هنا هتبقى 1 2 3 4 هتبقى في الجزء ده. تمام. وهيبقى كل الزيادة دي في العرض بتاع البنطلون بتاعنا. خلاص ادي كده هنشتغل لغاية لما اخلص ال44 سطر بتوعي. دلوقتي خلصت ال44 سطر بتوعي اهم بالشكل ده. تمام. وده شكل الغرزة بتاعتي. لو حسيتوا ان الخيط محتاج ان هو يتشد شوية عن المكوك، طبعا المكوك فايدته ان هو بيشد الخيط شوية، فشدة الخيط بتخلي الغرزة تبقى متماسكة. ده لو الخيط عندك متوسط لرفيع، لكن لو الخيط تخين ومظبوط يبقى هتحطيه على الفتحة الوسط يا اما الفتحة الواسعة بتاعتك. تمام. وطبعا الخيوط بتاعت بداية الشغل بلمها بالشكل ده علشان ما تبقاش عامله لي ايه زحمة خيوط في قلب المكنة، ابقى عارفة انا ايه الخيط ده رايح فين وجاي منين. فدول كده ال44 سطر بتوعي على ال30 غرزة. طبعا ال44 سطر اللي هو الرقم 44 ده اللي هو هيبقى راجع. تمام. ده كده الغرزة رقم 30 لسه ما اشتغلتهاش، وده الفاصل ما بين ال30 وال31. هزود دلوقتي غرزة. طبعا احنا كنا بنيجي كده شايفين اول ما الخيط ينزل في الفاصل ده يبقى انا كده لقطت الغرزة ال30. تمام. انا دلوقتي عايزة القط غرزة بعدها، فبشتغل بنفس الطريقة، بلف البكرة كمان سنة لغاية لما الخيط ينزل في الفاصل اللي بعد الغرزة رقم 31. شايفين اهو كده بالشكل ده. وهبتدي ارجع. يبقى انا كده اهو الخيط لقط. دي الغرزة رقم 30، دي الغرزة رقم 31. ملكوش طبعا دعوة بالارقام دي لانها مختلفة عن شغلنا. تمام. وده الفاصل كده الخيط نزل اهو في الابرة رقم 31 ونزل في الفاصل اللي بعد 31، وهنقوم راجعين بالبكرة بتاعتنا. ده كده اول تزايد. تمام. وهنشد الخيط بتاعنا شوية وهبتدي ارجع كده رقم 1 في التزايد. تمام. يبقى اول رقم تزايد هيبتدي في السطر رقم 44 اللي احنا خلصناه. تمام. هبتدي ارجع كده. الغرزة رقم 1 بتاعتنا اهي. تمام. والماركر اللي احنا حاطينه اهو. الخيط كان بينزل عند الفاصل ده وخلاص، لا احنا بقى هنخليه ينزل عند الفاصل ده. هنزود غرزة كمان من الناحية اليمين. فهنشتغل بالشكل ده. شوفوا كنا بنستناه لما ينزل هنا اهو بالشكل ده كده. كده احنا وقفنا عند الرقم 1. لا احنا هنلف لفة كمان، نص لفة او مفيش ربع لفة كمان لغاية لما ينزل في الفاصل اللي بعد الغرزة رقم 1 بقى. من هنا تعتبر 1 من الناحية التانية. وهنقوم راجعين. شايفين اهو احنا كنا بنقف هنا، لا احنا هنبتدي نغير هنا. دي كده رقم 1. يبقى احنا السطر ده بقى 32 غرزة. زودنا واحدة من اليمين واحدة من الشمال. تمام. مش هشيل الماركر ده غير لما اخلص التزايد علشان ده اللي هيبين لي انا زودت شغل من الناحية اليمين قد الشمال ولا لا. تمام. هنزود برضو بالشكل ده كده نخلص اللفة بتاعتنا. شايفين الغرزة اللي احنا زودناها اهي، هنزلها كده بصباعي. تمام. اهي دي اللي كانت بعد ايه العلامة البيضة. هلقطها وهزود بعدها كمان غرزة. الخيط هينزل في الفاصل اللي بعدها. تمام. وهنزله في الفاصل كمان اللي بعدها اهو. يبقى انا كده لقطت الغرزة التانية بعد رقم 30 كده 32 من هنا. تمام. وهقوم راجعة. شايفين ادي دي كده رقم 2 في التزايد. نفسها الناحية التانية هطبقها بنفس الطريقة. طبعا الموضوع عايز تدريب، وتفرجي على الفيديو مرة واتنين علشان تفهمي طريقة الشغل. دي الغرزة الأولى في التزايد. هنزل الخيط بعدها وهنزل الخيط بعد الفاصل الإبرة اللي بعدها اهو. تمام. وهرجع بالبكرة بتاعتي. ادي تاني إبرة في التزايد. دي الأولى ودي التانية. كده عندي كام غرزة تزايد؟ 2 من اليمين و2 من الشمال. يبقى عدد الغرز بتاعتنا 34. تمام. هكمل لغاية لما أعمل بنفس الطريقة. أزود 3 تاني من هنا و3 تاني من هنا اهو.
دي الغرزة رقم 3 في التزايد اهو، ادي 1 2 3 بعد العلامة. تمام. هنزود الغرزة الرابعة في التزايد من الناحية الشمال اهو، يبقى كده 1 2 3 4 ودي العلامة بتاعتنا. طبعا نفس الطريقة هي الحردة بتاعة الكم لو انت هتعملي بلوفر بحردات باط. تمام كده زودت كمان من هنا 1 2 3 4 اللي قصاد 4 اللي هناك. دلوقتي احنا هنرجع نعمل اخر تزايد عندنا الغرزة الخامسة. تمام. هنزود قصادها الناحية التانية برضو غرزة، ويبقى احنا كده عملنا 10 سطور، 5 رايح تزايد و5 راجع تزايد اهو كده. كده انا خلصت، هقفل ال10 سطور بتوعي بالشكل ده. هنشوف برضو، بصوا بقى، ادي دي كده العلامة، ادي اشتغلنا ابرة 2 3 4 وادي الخيط الخامس اخر غرزة واقفة عندنا عند الخامس. تمام. ده بالنسبة للناحية الشمال. الناحية اليمين اهي العلامة عندنا اهي. تمام. ادي غرزة 2 3 4 والخامسة اهي. يبقى احنا بعد ما كنا بادئين ب30 دلوقتي بقى عندنا 40 غرزة. طب نتأكد ازاي يا روجين؟ احنا دلوقتي عندنا 40 والمكنة عندنا كلها 48. لو عدينا عدد الغرز اللي فاضي هنلاقيهم 8. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8. شايفين؟ ادي بداية الشغل ودي نهاية الشغل اهو، واللي في النص لو عديناهم هنلاقيهم 8. يبقى احنا كده شغلنا مظبوط وزي الفل. طيب علشان ما نتلخبطش انا كده غيرت علشان ابتدي الشغل المستطيل التاني بتاعي. هبتدي اشيل العلامة دي اهي وهبتدي انقلها فين بقى؟ شايفين اخر غرزة زودناها هنحط العلامة في الفاصل ده اهو بالشكل ده كده. تمام. ونفس الطريقة اهي. طبعا هتحسوا ان الشغل قرب لبعضه. تمام. ودي اخر غرزة اهي هنحط ايه العلامة في الفاصل اللي بعدها علشان ما نتلخبطش بقى ايه الفاصل اهو قربوا لبعض. تمام. سهل جدا. هكمل باقي لفتي اهو وهشتغل شغل مفتوح دلوقتي على اهو ال40 غرزة بتوعي. الخيط ينزل في الفاصل اهو بقى الجديد بتاعي وهرجع. ده كده هيعتبر السطر رقم 1 بقى من ال66. خلاص ننسى بقى احنا كل اللي عملناه ال44 وال10 دول ال54 اللي قلنا عليهم في الاول. هبتدي دلوقتي 66 سطر على طول بنفس العدد اللي هو 40. ادي كده رقم 1. تمام. دايما نخلي بالنا من الغرزة الأخيرة بتبقى ايه لفوق. تمام اهو كده الخيط نزل في الفاصل الجديد بقى بتاعنا وهبتدي ارجع كده. ده السطر التاني ونكمل بقى لغاية لما نعمل ال66 سطر بتوعنا. كده بعد ما خرجنا القطع من على المكنة خلاص لقطت ال40 غرزة بتوعي بعد الزيادة اهي ابرة التشطيب. طبعا بلقطهم على خيط مخالف. تمام. قلت لكم بواقي الخيوط قبل كده ابقوا خلوها علشان هتنفعكم في الشغل ده. وعملنا خلاص الزيادات بتاعتنا بتاعه حجر البنطلون وكل حاجه. هنبتدي دلوقتي نقفل الاطراف علشان في ناس كتير سالوني ازاي بنقفل الاطراف بتاعتنا وبنفنش الشغل ازاي. طريقته سهله جدا. اللي هنعمله هنا هو اللي هنعمله هنا، بس هنا في الرجل من تحت هنعمل الاول البليسيه. تمام. هوريكم هنا مبدئيا الجزء اللي فوق اللي عند القمر هنقفله ازاي، وبعد كده هنتعلم البليسيه ونفس الطريقه بتاعه التقفيل هنا هنرجع ان احنا نعملها هنا. تمام. هبتدي دلوقتي ده كده اللي هو بدايه الشغل بتاع القمر زي ما قلت لكم ان انا بلم الخيط بالشكل ده. تمام. وده الخيط المخالف اهو اللي انا كنت شغاله بيه. حلو اهو شايل معايا كام غرزه بقى عندنا في الاول 30 غرزه. تمام. هبتدي كده افك الخيط بتاعي ده اللي بسيبه في اول الشغل خالص اللي بقول لكم نسيب حبه. وهبتدي هنا ادي عندي اول غرزه اهي على الخيط بتاعي. تمام. هبتدي كده اخد الخيط اهو هنا هتلاقوه خارج من قلب حلقه. تمام. هحط الابره بتاعت الكروشيه بتاعتي في الحلقه دي. تمام اهو بالشكل ده. وهقوم مطلعه منه الخيط اللي واصل بالشكل ده كده علشان دي تعتبر اول حلقه معانا. تمام. في غرزه بس واقعه هلمها كده بابره الكروشيه بناخدها ايه زي سلاسل فوق بعض. وهنبتدي هنا نشتغل على الواسع. هبتدي اشتغل بالخيط اهو بقى الطويل ده كاننا بنشتغل كروشيه عادي اهو. كل غرزه موجوده على الفتله بتاعتنا المخالفه هبتدي احط ابره الكروشيه جواها كده. تمام اهو دي كده تعتبر تاني واحده. دي اول واحده اهي، دي تاني واحده. وهطول الغرز واقوم واخده حلقه من جواها وادخلهم في قلب بعض
وزي ما قلت لكم في التقفيل من اي ناحيه بنخلي الغرزه دي واسعه معانا، الحلقه دي نخليها واسعه علشان ما تبقاش ضيقه، ما تبقاش في الفينش النهائي ماسكه وضيقه. تمام، كل ما توسعيها كل ما هتبقى افضل معاكي بكتير، حتى في الفينش بتاع الايس كيب تبقى بنفس الطريقه. تمام اهو كده. هنخلص ال30 غرزه بقى بنفس الطريقه، هنشتغل غرزه، لازم نشتغل الغرزه دي. تمام بالشكل ده كده اهو، نشتغل اللي وراها اهو، طولت اللي وراها اهو. تمام، الناحية التانية بقى هنعمل البليسيه، وفي الآخر سطر هنقفله بنفس الطريقة كده. بس في البليسيه مش لازم نقفل على الواسع قوي كده، لأن هو كده كده احنا محتاجينه ضيق ماسك على الرجل شوية، فاحنا هنقفله على نفس الوسع أو أوسع منه سنة بسيطة، يعني هنكبر الحلقة في الجزء بتاع البليسيه كده مثلا، لكن هنا هنطول شوية. تمام، نقفل آخر غرزة مع بعض اهي، دي اللي موجودة على الخيط اللبني اهو كده. تمام، ونقفلها وناخدها غرزة تثبيت، وبعد كده كده تمام، خلصنا ال30 غرزة اللي ابتديناهم. احلى بقى خطوة اللي احنا بنشد فيها الخيط، طبعا بنبص وبنطمن ان احنا اشتغلنا كل الغرز عشان ما نلاقيش حاجة في الاخر وقعت مننا. تمام، عايزه اوريكم بقى التركية اللي انا بقول لكم لما تطولوا الغرزة دي بتلاقوها بتمط، شايفين تمط معانا لغاية فين، لكن لو اشتغلناها على الضيق هتلاقوها ناشفة، الجزء ده كأنكم شادين عليه خيط مش بيمط، لكن كل ما نطولها النسيج بتاع عرض القطعة ياخد ويوسع معاكي، ما تبقاش هنا مشدوده. يعني احنا هنا برضو كنا محتاجين نوسعها شويه، بس هي برضو كده حلوه. تمام تمام. هنيجي دلوقتي الخطوه بتاعه البليسيه. الخطوه بتاعه البليسيه هنلاقي بس فيه كذا خيط كده داخل معانا، بس هنركز مبدئيا احنا الخيط ما قصناهوش، واصل بالبكره بتاعتنا اهو. تمام، عندنا الخيط اللي واصل بالبكره ده هنخليه على جنب، مش هنستخدمه دلوقتي غير في الفينش النهائي بتاعنا. الخيط اللي انا شلته من التشطيب الاولاني هخليه لاني هستخدمه. تمام، وده الخيط اللي احنا لمينا بيه الشغل بتاعنا. تمام، هفكه كده من ابره التشطيب بتاعتي، خلاص مش محتاجاه. تمام، وهبتدي من اي ناحيه بقى، هبتدي شغلي من اي ناحيه، من هنا من هنا اي حاجه، بس انا هستخدم من هنا علشان الخيط معايا قصير. تمام، هشد خيطي اقصره شويه من هنا، المه علشان يبقى بالنسبه لي الدنيا سهله، وده طبعا هخليه كده قصادي. خلاص، ليه؟ لان الغرزه اللي هخلصها واقفلها من هنا هقوم حطاها على الخيط الجديد، يعني هشيل خيط وهدخل خيط مكانه القط عليه الغرز بعد ما خلصتها باليسير. اول غرزه دي الغرزه بتاعه الخياطه اللي احنا هنقفل بيها الجناب، فدي هخليها زي ما هي. تمام، والغرزه اللي بعدها هسيبها عدله زي ما هي. يبقى انا كده اول غرزتين هحطهم على ابره الكروشيه اهو، هخرجهم من الفتله بالشكل ده، وهاخد الفتله الجديده بتاعتي واقوم حطاها بالشكل ده. تمام اهو كده. الغرزه الثالثه هفكها. تمام اهو، وهبتدي اسقط الخيط. هتعملي ما تقلقوش اهو، هسقط كام واحده على حسب بقى البليسيه، انا في الناحيه التانية عملته 12، فهسقط 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 بقوا عندنا بالمنظر ده. والحلقه ال 12 اللي هي دي، او احنا دي تعتبر الحلقه ال 13. ده كده شغل العدله اللي هو السلاسل في وشي. هاجي كده من الظهر بابره الكروشيه بتاعتي، هاخد الحلقه كده اهو. تمام، وهبتدي اخد الخيط اللي فكيناه وادخله بالشكل ده. تمام، من الظهر من الظهر، يبقى احنا كده بنقلب الغرزه بتاعتنا من عدله بنعملها قلبه. تمام، هتلاقوا شكل السلاسل بقى مع الظهر هنا، هنشوفها دلوقتي اهو. نخلص بس ال 12 واحده اللي عملناها، وبعد ما نخلصها اوتوماتيك عشان ما تلخبطش الخيط اللي احنا بنلقط بيه اهو ده، هنقوم مدخلينه في اخر حلقه ولاقطينه بالشكل ده اهو. شايفين بقى الشكل بتاعنا، قلبنا الغرزة بتاعتنا اهو. تمام، هنا بقى هتلاقوا شكلها بقى مقلوب اللي هو الشكل الاساسي ده. خلاص، طبعا اللي بيشتغلوا تريكو فاهمين في اللي انا بتكلم فيه ده طبعا، بس طبعا اللي شغالين كروشيه لازم يبقوا عارفين الغرز العدله والقلب. اللي بعدها هشتغلها زي ما هي، هغير بس الخيط اشيله من هنا واحط الجديد. اللي بعدها هقوم عامله نفس الخطوات، ادي 1 2 3 4 5 6 7 تمام 8 9 10 11 12. تمام، وهناخد من القلبة ونشتغل. البليسيه ده تقدري تعمليه غرزة وغرزة، يعني غرزة احنا قلبناها وغرزة سيبناها، غرزة قلبناها وسيبناها،
ممكن تعمليه 2 و2، يعني غرزتين عدلة وغرزتين ورا بعض تقلبيهم. ماشي، ممكن تعمليه 3 و3. كل ما كترتي عدد الغرز المتشابهة جنب بعض كل ما البليسيه بتاعك وسع، ما بقاش ضامم. تمام. يعني لو عملناه 3 و3 هيديكي وسع ورحرحة كده للشغل اكتر من ان انت تعمليه واحدة وواحدة، اكتر من ان انت تعمليه 2 و2. ممكن تعمليه 2 عدلة وواحدة قلبة، بيدي منظر برضو مختلف. يعني ممكن تشكلي على حسب الشكل اللي انت حباه. جربي كده وجربي كده، وكل موديل بيظهر فيه الغرز على حسب الشغل اللي انت بتعمليه، بيبقى شكله مختلف يعني. تمام. هكمل اهو. بصوا كده، استنوا قبل ما نقول نكمل. ادي كده عملنا غرزة مقلوبة هنا وغرزة مقلوبة هنا، والناحية التانية بقى اهو في سلسلة وسلسلة، وما بينهم ايه بقى اللي هي العدلة اللي هي المفروض الناحية التانية دي. تمام. هكمل بقى ايه كل ده بنفس الطريقة، واحدة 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 واحدة. وهنقفل الخيط بتاعنا بقى اللي هو الموصول ده، هنلاقيه هنا. تمام. هنقفل بقى ايه، مش على الواسع، على الضيق. يعني مش على الضيق، على نفس الارتفاع بتاع الغرزة نفسها. هنلقط وايه ونقفل ونعمل غرزة التثبيت بتاعتنا، ونقوم ايه شادين الخيط. وكده نعتبر خلصنا البليسيه وخلصنا التفنيش. ونبتدي الخطوة بتاعت بقى ايه التشبيك بتاعت القطع مع بعض. شوفوا يا بنات، بعد ما خلصت الحتة بتاعتنا وطلعت الشغل وقفلته زي ما قلت لكم اهو، على مش الضيق قوي ومش الواسع قوي، بس يبقى ايه برضو إيه مناسب. فاهمين قصدي ازاي؟ ما يبقاش واسع قوي بحيث ان هو ايه ما يبقاش عامل إيه تموجات. يعني لازم نقفله في البليسيه على قد المساحة بتاعة الغرز. تمام. والناحية التانية اهو زي ما قلت لكم، لا مش القطعة دي، القطعة التانية اهي. تمام. ياخد ويدي معانا. الفرق ما بين هنا وهنا الشكلين دول. تمام. هنبتدي دلوقتي التشبيك. ادينا الفيديو بتاع النهارده فيه كل حاجه، فيه بليسيه، فيه تقفيل، فيه تشبيك، فيه كل حاجه. كل حاجه تخص شغل المكنه تقريبا موجود في الفيديو ده. عشان كده هتلاقوا ان هي مدته طويله شويتين ثلاثه. انا حطيت كده ورقه بيضاء علشان بس تشوفوا الشغل اللي احنا هنعمله. هنبتدي نجمع الغرزه من الناحيه اليمين قصاد غرزه من الناحيه الشمال. وطبعا الكلام ده احنا عملناه في فيديوهات قبل كده، بس علشان اللي ما كانش متابعني. الخيط اللي كان موصول بالبكرة انا قصيت منه حتة على قد من البليسيه لغاية الحجر، كمان زودت شوية يعني خلوه كده بزيادة، والباقي هنبقى نقص. تمام. فصلته خلاص عن البكرة. هبتدي الناحية اللي واصلة بالبكرة هاخد قصادها الغرزة الأولى اللي تحت هنا. تمام. بالشكل ده كده، من تحت لفوق من فوق لتحت مش هتفرق. تمام. بالشكل ده كده اهو. هنخيط وناخد الغرزة دي تاني من فوق لتحت بقى. تمام. هنمشي مع اتجاه الخيط. تمام. اهو عملنا حلقة وهنرجع نطلع من نفس المكان تاني اهو. ماشي. يبقى احنا ثبتناها كده ايه بغرزتين، وهنقفل الحلقة دي حلو قصاد بعض. تمام. يبقى احنا كده قفلنا الناحيتين. احنا عندنا هنا في البليسيه 12 قصاد 12، 12 قصاد 12. السطر الاولاني اللي احنا كنا سايبينه زي ما هو اهو. طبعا احنا شغالين على العدله، الشغل العدله اهو اللي هو الاساسي بتاع البنطلون بتاعنا. تمام. والقلبه اهو لجوه. هبتدي دلوقتي، شايفين الجزء اللي ساقط ده هتلاقوا فيه منه حلقات. يعني اهو شايفين الحلقات دي اهي. اهي دي اللي هنبتدي نشتغل عليها، الجزء اللي ساقط لجوه. بالابره بتاعتي هاخد اول حلقتين اهو هنا كده. تمام. قصادهم الناحيه التانية هشد الخيط كده بتاعي، مش هشده قوي دلوقتي. قصادي الناحيه التانية اهو من جوه، شايفين الفتله دي هاخد من هنا وهاخد حلقتين بالشكل ده. تمام. هتنقل الجنب اللي هناك تاني، المكان اللي خرجنا منه الخيط هنا في نفس الفتحه دي هاخد الحلقتين اللي وراها. تمام. مش هسيب فراغ، يعني مش هنقل في الحلقه اللي بعدها، لا، من جنب الحلقه دي هاخد اللي بعدها على طول علشان الغرز بتاعتي تبقى مقفوله كلها ورا بعض. هنا اهو شايفين المكان اللي فيه الخيط هندخل فيه وناخد الحلقتين اللي من الناحية التانية، وهنمشي بنفس الطريقة لغاية لما نخلص الطول كله اللي احنا هنقفله. طريقة التقفيل دي او التشبيك بتمشي في البلوفرات، بتمشي لو انت عايزة مثلا تعملي ايس كاب صغير على المكنة وهتقفليه. اي طريقة تشبيك قطع على المكنة هتبقى بنفس الطريقة. تمام. اهو كده مطرح ما هنطلع هندخل الغرزة اللي بعدها اهو كده بالشكل ده، غرزتين من الناحية دي وغرزتين من الناحية دي. تمام. وطبعا احنا شايفين قصادنا هتلاقوا ايه البليسيه ال 12 من هنا اتجمعوا مع ال 12 من هنا.
انا دايما بحب اربط الخيط من هنا علشان ما يفكش معايا اثناء الشغل، لان ممكن مع كتر الشغل انت بتسرحي فتلاقي ايه الخيط فك معاكي، فكده امان إيه للخيط معاكي. تمام اهو كده، مطرح ما طلعنا من هنا هندخل الخيط ونشبك، وهكمل بقى بنفس الطريقه لغايه لما اخلص. عايزه بس اوريكم الجزء الساده برضو قصاد بعض هيبقى شكله عامل ازاي. اهو فين الحلقه التانية اهي، بعيده شويه، حتى لو بعيده هناخد حلقتين قصاد بعض. تمام كده. شايفين بقى الجزء الساده اهو، الجزء الساده اهو، احنا كده خلصنا الجزء بتاع البليسيه. طيب نشوف الجزء البليسيه، هنبتدي بقى نقفله، هنشد الفتله بتاعتنا بالشكل ده اهو، شايفين، وهنجمع القطعتين مع بعض هيقفل معانا لغايه النهايه. هنشد هنمسك من هنا كده ونشد اهو، شايفين، هتلاقوا عدله بقت قلبه عدله والشكل بتاعنا كامل. تمام. في خطوه في الشده دي احنا مش هنشد جامد، لو شدينا جامد هتلاقوا الحته دي ايه ناشفه، فاحنا ايه هنريحها بعد كده علشان ايه القطعه تبقى بطول النسيج بتاعها. تمام. وهنبتدي نكمل بقى ايه، احنا كده خلصنا البليسيه، احنا في الطرف ده هننقل على الطرف ده اهو، اخر غرزه اللي احنا سايبينها هناخد اللي وراها في حلقتين اهم هنا بالشكل ده اهم كده. تمام. الناحيه التانية قصادهم هنعمل نفس الموضوع، مطرح ما الخيط اهو طالع هندخل برضو، هنسيب اول سلسله اللي هي دي مثلا، فين اهو هنا، فين الخيط اهو هنا، هناخد السلسلتين دول اهو. تمام. لازم طبعا نبص ونشوف المكان الصح اللي هنشتغل فيه، وهكمل بنفس الطريقة. ادي حلقتين قصادهم حلقتين الناحية التانية اهو كده، نكمل لغاية لما نخلص في الاخر ونعمل عقدة التثبيت، ونفنش بقى ايه الخيط بتاعنا، لو فيه زيادة ندخله وسط الغرز ونقص الزيادة بتاعتنا. نشوف برضو هنا بعد ما خلصنا الجزء ده اهو. تمام. هنشد الخيط اهو، شايفين المنظر بتاع التقفيل بقى عامل ازاي اهو. بعد ما نخلص مثلا حبة 10 سنتي نقوم ايه شادين الخيط، وبعد ما نشده نرجع نريحه، كل حبة كده نخلصهم نريح الخيط علشان ما نطلعش بيه وتلاقوا ايه ان احنا نيجي نريحه هيبقى صعب ان احنا ايه نرجع الخيط تاني، فكل حبة نعملهم نقوم ايه مظبطين القطعة بتاعتهم بالشكل ده اهو. شايفين ده كده البنطلون من جوه، وهنكمل زي ما قلت لكم، وده كده الرجل من تحت، والدنيا هتتلم معانا لغاية لما نوصل للجزء بتاع الحاجة. تمام. ده كده الشكل بعد ما خلصنا التشبيك كله، شايفين كله بقى مية واحدة اهو، مش باين خالص ان في تشبيك هنا، صح كده، شكله حلو جدا والفينش بتاعه لطيف. عايزه اوريكم برضو انا لسه ما فنشتش، انا بس يا دوب خلصت. ده كده بيبقى شكله من جوه، شايفين حلو ازاي، شغل تحفه. إيه اهو كل ده كده البليسيه، وده كده يعتبر الحجر بتاعنا. انا دلوقتي ايه هعمل عقده تثبيت وادخل ايه الخيط كده في الجزء ده واقص الزياده. تمام. ده كده يعتبر فردة البنطلون اهي بتاعتنا على القلبة. خلي بالكم ان هي بالظبط كم، ان هي كم، يعني انا لو عايزه اعمل كم اهو. طب ما نلبسه على المعدول، احنا نلبسه مقلوب ليه اهو كده اهو، الكم بنفس الشكل شايفين، والجزء بتاع ده تمام اللي هو حردة الباط هو بالظبط كم البنطلون، هو كم بس كده. تمام. هنكمل، انا طبعا هشتغل الناحيه التانية، ودلوقتي هنشوف بقى ايه طريقه تشبيك الحجرين، الحجر بتاع القطعه دي والحجر بتاع القطعه التانية، وازاي بقى نعمل ايه التانية بتاعه القمر، ونحط الاستيك بتاعنا ويبقى البنطلون بتاعنا جاهز للاستخدام. تمام كده بعد ما قفلنا القطعتين خلاص من الناحيه دي ومن الناحيه دي، شايفين طبعا الفينش شفناه. إيه هبتدي دلوقتي اجيب الماركر بتاعي، عندكم دبابيس، عندكم اللي هو الحلقات دي، اي حاجه شغاله. تمام. هنبتدي نثبت بقى الفردة اليمين مع الفردة الشمال، بنثبتهم على القلبه مبدئيا، وبعد كده هنبتدي الخياطه من على الوش بطريقه التشبيك اللي احنا عملناها هنا. هوريكم بس دلوقتي هنثبتها ازاي، وطريقه التشبيك خلاص احنا اخدناها هنعملها إيه مع نفسنا. تمام. هجيب دلوقتي طبعا علشان احنا شغالين عدد سطور مظبوط، بواقي الخيوط دي هنفنشها في الاخر. هجيب دلوقتي كده اول القطعتين من فوق زي ما هما كده. تمام.
وهبتدي بالماركر بتاعي او بدبابيس التثبيت هحطها بالشكل ده كده. تمام، مسكت القطعتين وهاجي عند نقطة الحجر بالشكل ده كده، اجيب الفردة دي على الفردة دي وهقوم عاملاهم كده. تمام، بالشكل ده. وهبتدي اخد النص بتاعها هنصصها كده. طبعا مش هنقدر يبقى قصاد السطر قصاد سطر بالظبط، بس احنا ايه، بنعمل نقطة البداية والنهاية، وبعد كده بنبتدي ايه، نحط العلامات اللي في النص علشان ايه، نثبت اثناء الشغل وما نلاقيش ان احنا ايه في ناحية اطول من ناحية في التثبيت. تمام، بالشكل ده. وهنجيب بعد كده خيط بإبرة التشطيب بتاعتنا، وهنبتدي برضو ايه ناخد غرزة قصاد غرزة إيه لغاية لما نقفلهم. تمام، هلف القطعة بتاعتي كده. خلاص كده غرزة النهاية إيه متثبتة. هبتدي دلوقتي اعمل غرزة البداية من هنا كده. تمام، غرزة النهاية هبتدي اثبت بقى ايه في النص هنا، نعمل مثلا 2 أو 3 على حسب المسافة. تمام، بالشكل ده. نروح هنا ونخلي التثبيت قريبين جنب بعض علشان ايه برضو نلاقي الدنيا ملمومة مع بعض. نشوف مع بعض دلوقتي هعدله. مم. وانا بعمله جات لي فكرة حلوة برضو، ان احنا ممكن الجزء اللي ابتديناه من فوق اللي هم ال 44 سطر لغاية الحجر ده، لو طولناه شوية لغاية الصدر فوق وعملنا له حمالات ممكن يبقى سلوبات. فاهمين؟ يعني ممكن الموديل ده برضو تنفذوه بنفس الطريقة. اهو كده الحجر هيتجمع مع بعض في الخياطة. هناخده بقى دوران. تمام، يعني هخيط من هنا بإبرة التشطيب، هبتدي اثبت بنفس الطريقة اللي ثبتنا منها هنا. تمام، وافضل ماشية اخد غرزة قصاد غرزة، وهقوم فاتحة كده الجزء ده وامشي الدوران كله لغاية لما اخلص الظهر. تمام، هعملهم بقى، ما احنا خلاص ايه عرفنا طريقة التشبيك، انا هعملهم مع نفسي وبعد كده نشوف الخطوة هنتني. تمام، ليه انا عملت الخطوه بتاعه التشبيك القطع وبعد كده تنيت؟ علشان لما اجي اتني يبقى الجزء ده مفتوح، اقدر احط الاستك فيه بسهوله. تمام، فنشوف بقى ايه التشبيكه دي هتبقى سهله برضو. هلقط ايه كل غرزه من هنا مع واحده من السلاسل دي. عايزه تعمليها قصيره، عايزه تعمليها عريضه، ممكن تحطي برضو اللي هو الاستك العريض، بيبقى كده عريض مثلا 2 سنتي، على حسب ايه بقى الموديل اللي انت عايزه تعمليه، او شوفي شده البنطلون تبقى عامله ازاي. وهنلف حوالين داير كله الاستك بتاعنا بحسب الوسع بتاع البطن اللي احنا محتاجينه. وكل ده هتلاقوه على فكره بيمط، يعني هنا هتلاقوا الحته دي ماسكه شويه تمام عن المكان بتاع الرجلين، بس مع اللبس هتلاقوا كل ده وسع في اللبس، لان ده تريكو في الاول وفي الاخر، وفي نسبه ان احنا ايه بيمط معانا. تمام، ما قدرتش افوت الخطوه بتاعه ان احنا نجمع القطع مع بعض. انا جمعت الجزء ده تمام ولفيت الحجر من جوه اهو، وعايزه اقفل معاكم الجزء ده حته كده صغيره علشان نشوف تجميع برضو ايه القطع اللي قصاد بعض في الحجر، عشان برضو ما تتلخبطوش ونبقى عملنا كل حاجه في الفيديو. هبتدي برضو اخد كده حلقتين من هنا. تمام اهو قصادهم من نفس المكان اللي خارج منه الخيط اهو، هحط الابره بتاعتي واخد حلقتين من الغرزه اللي فوق. تمام، بالشكل ده. وهفضل اطلع بنفس الطريقه لغاية لما نوصل للآخر. أنا بقى قصيت خيط طويل بحيث إن أنا ألف بيه الحجر، وهو اللي هعمل بيه الجزء بتاع القمر علشان يبقى خيط واحد، ما أفضلش إيه أقص خيط لكل حاجة، يبقى خيط واحد ماسك كله مع بعض. تمام أهو كده، وهكمل لغاية لما أوصل للآخر. طريقة التشبيك دي هي أفضل حاجة لكل الموديلات اللي بنعملها، بتبقى محتاجة تشبيك. بناخد حلقتين من هنا وحلقتين من هنا قصاد بعض، بتلاقوا القطعتين قفلوا مع بعض، بيبقى كأنهم مية واحدة. شايفين اهو، شايفين المنظر اهو، تلاقوا السلاسل كلها مكملة بعض. تمام، طبعا انا لسه عايزة اشد واريح الشغل، شايفين لما بيرتاح بيبقى عامل ازاي اهو. في كده، وبعد كده هنكمل الجزء بتاع القمر مع بعض. بعد ما خلصت بقى التشطيب بتاع اخر الحجر ده تمام، القطعتين الفردتين مع بعض بنفس الخيط زي ما قلت لكم تنيت، وابتديت اخد غرزه من هنا وغرزه من هنا، غرزه من هنا ومن هنا، من ده ومن ده. تمام، وقفلتهم حوالين داير، لفيت لفيت لغايه لما وصلت للنقطه اللي ابتديت بيها. تمام، اهم حاجه بقى في القطعه دي ان انت كل ما تشتغلي حبه تشدي وتاخدي الوسع بتاع النسيج كله، لان الخيط ده لو عملتيه على المسافه الاساسيه بتاعه القطعه هتلاقوه ناشف. تمام، يعني شايفين هو لسه عايز يرتاح تاني. وبرده يعني بعد ما خلصت ده انا كنت محتاجه ان انا اوسع الغرز دي اكتر،
الغرز دي كانت محتاجة إن هي تتوسّع أكتر، لإن برضه حاسة إن هي إيه، ماسكة شوية، كنا عايزين نوسّعها اللي هو الجزء بتاع الكمر اللي فوق، نقفله على الواسع خالص علشان ياخد شايفين؟ كان محتاج أهو، علشان نقدر ياخد المَطّة بتاعة القطع مع بعض، شايفين إزاي؟ محتاجة الحتت دي كانت تتوسّع، يبقى بداية الشغل كنا هنسيب خيط أكبر أطول علشان إيه، نوسّع الغرز بتاعته أكتر، تمام. هاجيب دلوقتي بعد كده الأستك بتاعي وهابتدي بقى إيه، أدخّله كده مثلًا ببنسة شعر وأربطه وألفّه حوالين داير وآخد المقاس وإيه، أقصّه بعد ما أخلّص وأقوم عاملاه عقدة وأقوم إيه، مدخّلاه من جوّه مش هيبان. والخيط ده طبعًا هاشطّبه وهيبقى شكل البنطلون بتاعنا ده كده الشكل القلبة، تمام. وده الشكل العَدَلة بتاعنا، حتى الغرز اللي إحنا لقطناها هنا مش باينة، والقمر أهو هيبقى طبعًا مكشكش كده. والرجلين أهي، طبعًا بيمُط جدًا، جدًا أهو شايفين، بس نعمل كل الخطوات اللي قُلت لكم عليها هنا، وأهي الرجلين بتمُط، يعني حتى لو هتلبّسيه حاجة من تحت أو هتلبّسيها فهو بيمُط حلو جدًا في في اللبس بتاعه، شايفين منظره عامل إزاي؟ أهو. أتمنى الفيديو يكون عجبكم واستفدتوا من الموديل بتاع النهارده، يا ريت تنفّذوه وتبعتوا لي تطبيقاتكم على جروب الفيس، أشوفكم في فيديو جديد ومع السلامة.